خاوتنا السلام عليكم، عزوا في الاول بصحة فطوركم. كيما عودناكم دايما من جديد. الخضراء والجمال ما تدوروش بيهم. دوروا لي بالخضراء ودوروا بالجمال صايب ما زقات عليكم والغير درنا بكم بالسينما هذا في اليوتيوب. المهم هذو اليامات ونبغيه والله انا نبغيه خاطر زعفت عليه، زعفني بصح نبغيه معليش، زعفني بصح نبغيه. اون بو اتر با داكور، نجمو ما نكونوش داكور، بصح شي نبغيك ما عند ربي واللي تبغيه تبغيه علاه. هذه من عند ربي الله غالب محبه. علاه؟ باسكو علاه نبغيه علاه نبغي قادة بن عمار باسكو باغي الخير لهذه البلاد. الحاجه المليحه يخليها، والحاجه اللي ماشي مليحه يجي فما وكيتقابض معاهم وكيولي الرود. باغي يرقع حاجه، باغي يسقم حاجه، ينتقدهم، يجيب هذوك صحاب السياسه فما حتى يبغي يضربهم والله غالب. وكي تولي في الرياضه يبغي هذا الدراري، يبغيهم والله لا يبغيهم. هاك زرتو محرز مفرح كي يسمع شي يهضروا عليه وشي يقولوا عليه وكاع بالحرام قاد زعف. شوف قاده دائما راجل، قدور قاده عبد الدقه دائما يخرجوا رجال. هذا كي تسمي وليدي قاده يخرج راجل، تبغي ولا تكره. هذو اليومات تعجبني، واذا كي يخرج هذو الخرجات يعجبني. واسمعوا شغل سمعوا. ليش نحطوا النقاط على الحروف؟ أكيد. احنا في التعريفات من هو المدرب، من هو المحلل الكروي، من هو الصحفي الرياضي. المحلل او الناقد الرياضي. المحلل الكروي كيقول لك باللي انا لعبت بالون لذلك يحق لي ان نقيم محرز رياضيا او كرويا. اوكي حتى واحد ما قال، ولكن هل راتبه الشهري وهل انه ازدواجيته في التعامل بين المنتخب الوطني وفريقه الفريق اللي يلعب في البطولة الإنجليزية، هل هذا يدخل في التحليل الكروي؟ حتى الآن لم نسمع تحليل كروي، لأنه التحليل الكروي قلنا غوارديولا ماذا يقول عنه، غوارديولا ماذا يقول عنه بالأرقام. لدينا لاعب سجل حتى الآن 6 أهداف وأسيست 4 أهداف، يعني ساهم في صناعة 10 أهداف لفريقه اللي هو ليس فريقا عاديا، هو بطل إنجلترا ويلعب على كل الألقاب مع مدرب عبقري اسمه غوارديولا. أنا نخلي كل هذا الشيء باش نجي نسمع واحد يقول لي لأني لعبت كرة القدم يحق لي نقول باللي محرز هو يلعب فيها بالعاني وكذا وكذا وكذا. يا أخي تبعوا غلام قالوا كان يدي 60 مليار في العام لأنه مع نابولي، السيد أصيب ما ولاش كاع يلعب والله، غير جابوها مورا وما يجيبوها مورا. ومرت محرز هضرت فيه قالت لهم ناس ملاح ويعجبني والسيد وكذا، ثاني دخلوا في مرت محرز. وانت ايش دخلك في مرت محرز؟ مرت محرز عجبها سيدي وانت واش دخلك فيها؟ هنديه عجبها. دخلوا في تفاصيل صغيره وجزئيات وبعد يقول لك لعبت بالون. اوكي ولكن ماناش نسمعوا تحليل كروي، انا نسمعوا تحليل شخصي، انتقام شخصي. شو قاده الشيء اللي قلتو صحيح، هما والله ما راهم يجوا يحلوا. هما غولام قال لك راه يجي على جال لي زافير، خصوه لي زافير في الجزائر باسكو خصوه دراهم، هو يصور 6 بلاين و500 6 بلاين في العام، 6 بلاين في العام. واه قولها وعاودها 6 بلاين و500 سامو قاده. هي تنجم تقول سام مويا ديفونسور، هو ماهوش قوي كنت في الهداف قال لك ماشي قوي. انا ليا الا قالوا عليه قوي راه قوي، قالوا عليه ماشي قوي. وهي حقيقه ملي راني ندير قنوات، هذو القنوات تاع الرياضه اللي راهم يجوا ينتقدوا في الرياضه، عمري ما سمعتهم ينتقدوا في الرياضه، ينتقدوا في الاشخاص كيما راه يقول قاده بن عمار. بصح شويه قاده قال لك بن دهيبه جيب لهم الشيخ بالاحمر يشرب لهم ذاك السيروم. قال لك الحقهم تدي اجر عند ربي، جيب لهم ذاك الشيخ بالاحمر يشرب لهم ذاك السيروم باسكو راهم متخطيين حاجه. جا واحد فما اسمع قاده شا قالنا باللي عندنا من احسن 10 حراس في العالم موجود في الجزائر. كان موجود عندنا لاعب يسجل اهداف خير من المحرز. قال لك البطوله الجزائريه اصعب من البطوله الانجليزيه. هادو كاع جاو لهذيك القناه هذيك عند خبير كره القدم. الانجليز كونتر مانشستر يونايتد قاد عطاو له 7 في ذيك المعبد امون، عطاو له 5. الحيه راهي ما تعجبش قاده، عاون دير حاجه دي اجر عند ربي، ما تخليهاش هكذا. ونعرفوك بلي راجل هما هضروا على الهنديه بركو. قال لك راه يرفد كرعيه، دا البطوله مع ليستر زهر، فريق ليستر فريق ضعيف، وكون جا لاعب مقاوي كون داتو ليفربول ما يدخلش في البروفيل تاع سيتي وما يدخلش في البروفيل. قالوها في ذاك الهداف صحابو هذاك السونتينيل وذاك لاتيرال، قالوها قال لك ما يدخلش في البروفيل تاع سيتي. جا واحد في هذه قال لك لازم يماركي لا يترك.
ودي اسكت حي راهي شي قادر حي راهي الحاج قادر عاودنا دير حاجه في سبيل الله. هذا الفريق الوطني جابوا غوركيف قال لك ماشي مدرب. تسمع زيدان قال لك اودي ما نبغيش نثاوب نخاف غير تفوتني كاش حاجه هضرها وما نسمعهاش. والله كيما يقول لك بن ديبا قال لي هذا زيدان قال لك نخاف كي يهضر غوركيف وتفوتني حاجه وما نسمعهاش باش نشرب الماء ما عطيكش نشرب الماء. قالوا ماشي مدرب. جابوا علي لوزيت قال لك مزهور هذاك بالريش معاهم. يعني التدمير. ولا مره جاو حلوا مقابله ويقول لهم اسمع تقسي كنت تقسي يودبارسكي تقول له تعرف مرزق غادي يقول لك نعرفو. تقسي ريميدي تقول له نعرف مرزق غادي يقول لك نعرفو. تقول له تعرف بلومي يقول لك نعرفو. تعرف مصطفى الحلب يقول لك نعرفو. تقول له تعرف قوريشي يقول لك نعرفو. تعرف تاج بن سوله يقول لك نعرفو. وزيد البقيه راهي كاع يعرفوهم. شكون اللي ما يعرفوش هذوك اللي راهم يشوفهم. ما كاش اللي يعرفهم قاده والو ما كاش اللي يعرفهم. كاش قال لك انا كنت باباها في لافريك. راه يقول لك انا كنت باباها في لافريك واش بيدلو. وقال لك نعرف البالو خير من مورينيو. زيد قالها يعرف البالو خير من مورينيو ولعب البالو خير من مورينيو. قلت لك هذا ما يسلكنا غير الشيخ بالاحمر يشرب لهم داك السيروم قاده. ولاو يقولوا راهم يرفدوا كرعيهم راهم يلعبوا في بطولات ضعاف ومحرز ضعيف. بصح انا يشوف قاده انا اللي راهي مهبلتني قاده. انايا كي نشوف هادو لي زوروبيان الاوروبيين كيديروا يهضروا على وليدنا سان بليزير سين فيختي. كتشوف وليدنا شي يهضروا عليه تفرح تقول واه لا هنا راهي حاجه سافا با. شكون اللي راه يحلل هادو ولا هادو؟ شوف قاعد اسمع معايا وقول لي الله يرحم الشيباني قاعده اسمع الله يرحم الشيباني اسمع. Mahrez et Vardy. Finalement, toute l'attention, c'est son jeu, le talent, et avec son toucher, il va trouver Vardy dans le dos du défenseur qu'on retrouve dans son registre, le déplacement, les courses, et on voit Mahrez qui caresse le ballon, et après Vardy, typiquement anglais, qui résiste au duel, qui s'impose et qui frappe fort. Un peu différent, et quand on parlait de complémentarité, on retrouve Vardy, point de fixation, je donne, je vais, et après on va Mahrez et le déplacement de Vardy. À ce moment-là, Vardy est intelligent dans ses déplacements. Il fait un premier appel entre le latéral et le central pour s'ouvrir l'espace entre les deux centraux. Et Mahrez, lui, a cette capacité à temporiser parce que techniquement, il est facile. Il attend que Vardy lui donne l'indication et après, il la dépose. Ils se cherchent constamment. Dès qu'ils sont proches du but, c'est eux deux. Lequel des deux attire le plus l'attention des défenseurs adverses? Après, c'est Mahrez l'artiste. C'est celui qui a le plus de talent. C'est Mahrez, contestablement. Et on va voir pourquoi. Et ça donne pas à ses partenaires. Regardez cette situation au départ, il est au 1 contre 1. Normalement, à la rigueur, une prise à 2, Koulichini pourrait venir. Mais vous allez voir l'attitude des 8 joueurs de Newcastle qui, au fur et à mesure que Mahrez travaille son défenseur, avance vers lui. Pour au final, regardez, c'est Mahrez. Tout le monde regarde Mahrez et on a Oulua au second poteau qui est totalement seul. Et malgré la densité de joueurs, Mahrez va encore le déposer au bon endroit, au bon moment. Mais ce qui est fabuleux, c'est ça, c'est ces 11 joueurs sur Mahrez. Et derrière, il n'y a plus personne, il n'y a que Mahrez. Même situation, toujours face à Newcastle. Là, il gagne son... Là, il sort, on peut se dire, il sort pour la passe en retrait, c'est pas faux. Mais ils sont quand même 3 joueurs. Et on va voir au moment de la passe décisive, parce que ça n'est une. Après, il finit pas. Mais ils sont 2 seuls. Et 4 joueurs concentrés sur Mahrez. Donc il donne beaucoup d'espace à ses partenaires. Et il n'est pas étranger à la réussite de Vardy et Oulua. Mais après, on comprend les défenses adverses. Parce que Mahrez, avec peu d'espace, il arrive à vous faire très mal. Lionel Messi, il y en a peu qui sont capables, avec autant de joueurs, de densité, de faire la différence sur un pas, sur un dribble. Tout le monde est sur Mahrez. Au final, sa fenêtre de tir, il n'a pas d'espace. Il la met au fond. Là, il en a un peu plus. Quand on a sa qualité de prise de balle, ben, ça devient facile. Contrôle première fois, il se joue de son défenseur. Changement de direction, sa qualité technique. Après, il est capable de finir. Donc, compliqué de défendre sur Mahrez. Parce que prise à 2, prise à 3, on voit que finalement, à la sortie, il arrive soit par la passe, soit par le tir à faire la différence. David, on parle de... انا اللي قلت هذا صوالح وكان يمشي حنا غا بالشيخ قاسي سعيد هاك ويسي يمشي حنا
اسمع شيوخ، سمعتوا قادة بن عمار قال له سي كي، قال له سي الارتيستي محرز، قال له الصوالح اللي راه يدير فيهم، قال له كاين غير ميسي اللي يديرهم، الشي اللي راه يدير فيه الا ميسي اللي يديرهم. على غوارديولا قال لهم محرز، باش قال لهم دار بطولة زهر، هذا دار بطولة زهر. فاردي راه مودر كاع، راه مودر ملي راح محرز ما صابش روحه. سمعت قادة، ماشي حنا اللي رانا نقولوا هذا كاين ميسي وكاين هذا، اسمع يهضر بالعالة، قال لك كاين محرز وكاين ميسي. ومخابر كرة القدم وعيان يدير 25 مينوت، يدير 5 مينوت. انا جيب قال له انايا شوف نتحدى محرز يدير 5 مينوت في الماتش. وديك فين يدير 5 مينوت تقول لها جماعه ما تزيدوش تهضروا عليهم، ما تزيدوش تهضروا عليهم. واش قاده زاد بهدلكم قاده جريه، يا قاده جري جيب لنا الشخبر الاحمر يشرب لهم السيروما، الحيه ماهيش مليحه. 60 مليون وعطاو لهم جوار ويا توري وعام ويستنى فيه، قال لهم غير هذا اللي تجيبوه لي، غير محرز بين دي لا ليغ دي شامبيون مليزم لي محرز. هما غير هكا صلاح اوباما يونغ فاردي لاكازيت كاع خير منه، دارهم له كاع خير منه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اسمعوا الشيوخ كيديروا يهضروا عليه، قال له شكون اللي يعطيك لاتونسيون، قال له بيان سور، قال له محرز سي لارتيست، محرز سي لارتيست. يا ناس نعلو بليش اللي راكم فوزات ديباسي، صحاب الهداف فوزات ديباسي، معزوزي كمال مهوي زين عامر فوزات ديباسي باغ لو طون، il faut se rattraper. راحت عليكم البرطيات، دومين مغلوق بالدبليسيس وبن ديبا حاضر، وقاده قالكم، قاده بن عمار قالكم اخطو محرز، درتو له على مرتو هنديه ضروق غلام والعائله يجعلوا بليس بنطالب جوار عادي مليون تيرا راهم يعطوا له 5 ملايين و500 اورو. قاده بن طالب راهم يعطوا له 5 ملايين و500 في شهر 04، وقال لك عيان معاه عيسى مندي لونطرينير تاعو راه يكتب في الكتاب عليه يدير 2 ملايين و500، وقال لك اودي ضعيف. يا قاده الحق، يا قاده كسروها، يا قاده هلكوا الخضراء. خوتنا نقول لكم السلام عليكم، على بروشا ان شاء الله. قاده نتكلى عليك الشيخ بالاحمر، جيبوا لهم الله يرحم الشيباني، على بالي بلي تعرفوا جبتوه للسروق. على بروشا ان شاء الله.